نشكروا ساعة مادام انت جبت socios، donc يلزم اللي نشكروا ولاد الجهة اللي يقفوا على الجهة نتاعهم، c'est très important. صابوره اللامعه، والله انا اول ما جيت اول حاجة صدت عليها خاطر نتبع فيها بال détail. شنو هو اللي صار في صابوره اللامعه؟ نعرفوا كونه فما بعض les équipements، بعض يعني المعدات او التجهيزات اللي راهو نجيبوهم من برا. ال cahier des charges فيها des normes techniques معينة لم يتم احترامها للاسف، وهذاك علاش طلبنا يعني من ال fournisseur كونه يلتزم بالموجود في ال cahier des charges، هو بصدد يعني تسويه الامور. قد تبقى الامور؟ الامور هذيا عند staff technique، لانه هو تعهد بذلك واحنا في انتظار تسويه. تعرفوا انتم فما امور نتاع ديوانه وباش يعاود يجيب. يعني من هنا للصيف نجم نرى السبوره اللامعه؟ يلزم، مش النجم ويلزم.